اليوم الثلاثاء 26 مارس الموافق 16 رمضان. لازلنا في حملة مداد الخير للإغاثة العاجلة في قطاع غزة. نقوم بتوزيع الطرود الغذائية على الأسر النازحة حسب مناطق الاحتياج، وذلك بتبرع كريم من مؤسسة براستكس في دولة باكستان. بارك الله في مسلمين الباكستان الذين هبوا لنصرة إخوانهم في قطاع غزة. وماذا سوى الخير يعطي بريقا لجوهرنا ذا جمال وقيمة. سنعطي الأمل بأسمى عمل لنحيا جميعا حياة كريمة. سنعطي الأمل بأسمى عمل لنحيا جميعا حياة كريمة. سعادتنا حين نأتي كحلم لكل شعور يقاسي همومه. فهم بيننا متعبون بصمت وهم كالكنوز بشهر الغنيمة. ونحن معا لن يمروا بيأس ولا بانكسار ولا بهزيمة. سنعطي الأمل بأسمى عمل لنحيا جميعا حياة كريمة.